النهارده هنكمل الكورس بتاعنا كيراتوكونس ذا هول ستوري. هنتكلم على الانتراكونيال رينج سيجمنتس. بارت 1 هنتكلم على الستراكشر اوف انتراكونيال رينج سيجمنتس، التايبس، الميكانيزم اوف اكشن، indications and types of keratoconus. اول حاجه هنتكلم عليها الستراكشر اوف ذا intracorneal ring segments. ICRS was originally developed for surgical correction of high myopia and astigmatism. They are made from PMMA, which is biocompatible, nearly the same refractive index as the cornea, flexible and easy to work with. Each segment has an arc length in degree، وزي ما انتم شايفين بنحسب الارك length ازاي. an apical diameter، ده الدايمتر بالظبط كأن السيجمنت is a part of a circle، وفي inner diameter و outer diameter. الفرق ما بين الانر diameter والاوتر diameter طبعا بيدينا حاجه اسمها البيز او الويدث اوف ذا سيجمنت. معظم الاي سي ار اس الويدث بتاعهم ما بين 600 مايكرونز الى 800 مايكرون. واخر حاجه خالص هي الثيكنس. هنبتدي نتكلم على التايبس، واول تايب واللي احنا معظمنا اشتغل بيها الكيرا رينج من ميد فيكوس في البرازيل. ادي ده المنظر بتاعها. الكروس سكشن بيبقى triangular. فايدة التراينجلر كروس سكشن prismatic effect to decrease الجلير and halos. الارك لينث زي ما انتم شايفين من 90 ل 120 160 210 او 355. الدايمتر عندنا 2 دايمترز، في ال 5 ملم وفي ال 6 ملم. الفرق ان في ال 6 ملم ال 160 مش موجودة وبدلها بيبقى فيه ال 150. الثيكنس من 150 ل 350 with 50 microns increase، يعني 150 200 250 300 او 350. الانر دايمتر 6 مللي والاوتر دايمتر 7 مللي. ال 355 سيجمنت 6 ملم دايمتر اللي موجود فيها بس هو ال 200 مايكرون وال 300 مايكرون. في نوع جديد بقى من الكيرا رينج نزل اسمه كيرا رينج AS او بروجريسيف ثيكنس. ده المنظر بتاعه اهو. الكروس سكشن برضه تراينجلر. الارك لينث 160 ديجريز، يعني ما عملوش منه الا ال 160. الدايمتر بتاعه برضه ال 5 مللي، ما عملوش 6 مللي. البروجريسيف ثيكنس في منه نوعين، ممكن من 150 ل 250 وفي من 200 ل 300. الانر دايمتر زي ما احنا في الكيرا رينجز 6 ملم والاوتر دايمتر 7 ملم. طيب البروجريسيف ثيكنس is with the direction of the arrow. لو احنا بصينا في الرسمه اللي هنا دي هنلاقي ادي ال 160 ارك بروجريسيف ثيكنس بتبتدي من اول 200، وفي الدايركشن اوف ذا arrow كده بيبقى البروجريسيف ثيكنس ممكن يبقى الدايركشن either clockwise or anti clockwise. طبعا البروجريسيف ثيكنس دي استخدامها بيكون احسن لو انت عندك مثلا فور اكزامبل ايكون بس along the cone الكي ريدنجز مش زي بعض، فممكن تستخدم البروجريسيف ثيكنس علشان تعمل regularization better for the cone. تاني نوع هنتكلم عليه هو الفيرارا رينج من AGL Ophthalmics من سبين. الكروس سكشن triangular. الارك لينث في 90 120 140 160 210 و340. الدايمتر فيها برضو ال 5 ملم وال 6 ملم. الثيكنس من 150 ل 300 with 50 microns increase. الانر دايمتر 4.8 والاوتر دايمتر 5.4. والحاجه المختلفه فيها برضو ان فيها يلو فلتر to absorb اليو في لايت to decrease الجلير and halos especially at night. زي ما انتم شايفين كده الفيرارا رينج زي الكيرا رينج بالظبط. الفرق ما بينهم اول حاجه ان الكيرا رينج ما فيهاش ال 140 ديجري ارك لينث بينما موجود في الفيرارا. تاني حاجه ال 340 موجوده في الفيرارا ولكن في الكيرا رينج زي ما شفنا قبل كده 355. وتالت حاجه ان فيها يلو فلتر، لكن غير كده هي تيبيكالي بالظبط زي الكيرا رينج. تالت نوع هنتكلم عليه هو الانتكس اللي هي اديشن تكنولوجي AGL سبين. في نوعين من الانتكس، في الانتكس والانتكس SK اللي هي سيفير كيراتوكونس.
الكروس سكشن زي ما انتم شايفين في الانتكس بتبقى هيكساجونال، بينما في الانتكس اس كي بتبقى اوفل. الارك لينث في الانتكس بيبقى 150 او 210، بينما في الانتكس اس كي بتبقى 90 130 و150. الدايمتر طبعا بتبقى على 7 ملم في الانتكس، بينما 6 ملم في الانتكس اس كي. الثيكنس زي ما انتم شايفين في فرايتي في الثيكنس ما بين الانتكس والانتكس اس كي. الانر دايمتر 6.7 and 6، والاوتر دايمتر 8.1 and 7. رابع نوع هنتكلم عليه هو المايو رينج من دايوبتكس في أستريا. هنشرح شوية لأن الموضوع ده اتكرر كتير واتكلمنا كنا عنه برضو في الكروس لينكينج. الموضوع ابتدى سنة 2007 لما دكتور ألبرت داكسر ابتدى يقدم حاجة جديدة سماها الكورنيال بوكيت برينسيبل. الكورنيال بوكيت في الأول كان بيعمله بمايكرو كيراتوم معين كده اسمه مايكرو كيراتوم بوكيت ميكر، وبعد كده لما الفيمتو سكند نزل ابتدى يعمل البوكيت بالفيمتو سكند. هو استفاد من البوكيت بالكروس لينكينج زي ما احنا قلنا قبل كده، ان هو ابتدى يعمل كروس لينكينج ثرو فيمتو سكند بوكيتس، ومع الفيمتو سكند بوكيت ابتدى تظهر المايو رينج، وبالتالي كان دايما بيعمل امبلانتيشن للمايو رينج with كروس لينكينج، وعشان كده دايما ارتبطت المايو رينج بالكروس لينكينج. بس زي ما قلت لكم ان الموضوع بقى الايام دي ديبيتابل، لان في ستاديز كانت بتقارن ما بين المايو رينج with كروس لينكينج اجينست ان انت بتعمل امبلانتيشن بس للمايو رينج، ولقوا ان تقريبا ما فيش فرق في البروجريشن ولا الفلاتنينج. الموضوع بقى ستيبل لان المايو رينج لوحديها كده بتعمل بايوميكانيكال ستابيليتي فور ذا كورنيا. طيب الكروس سكشن بتاعها از تراينجلر. طبعا الارك لينث 360 degrees، it's a complete ring. الدايمتر بتاعها فيه ال5 وال6 وال7 وال8، بس اللي احنا اكتر بنستخدمهم هو ال5 وال6. الثيكنس هو 200 ل 320، بيزيدوا ب 40 مايكرونز، يعني 240 280 320. الانر دايمتر 5 to 6 ملم، والاوتر دايمتر 7 to 8 ملم، وعشان كده دايما البوكيت اللي بتخش فيه بيبقى around 9 ملم. ده منظر المايو رينج. It acts as a permanent contact lens inside the cornea. It's rigid to stabilize the cornea and also flexible to be entered from small incision with a good memory. With or without accelerated cross-linking. زي ما قلنا الموضوع ده debatable لأن المايو رينج لوحديها بتزود البايوميكانيكال stability of the cornea. خامس نوع هنتكلم عليه هو لسه under clinical trials، اسمه الاسيمتريكال رينج او بيسموها الفي ار رينج او الفيجن رينج من ميدفيكوس في البرازيل برضه. الكروس سكشن بتاعها كوادرانجلر. الارك لينث 353 degrees، عبارة عن two asymmetrical segments can be customized from 90 to 160. زي ما انتم شايفين هنا على الصورة اللي على اليمين دي يعتبر فيه تو رينجز، ادي اول رينج وبعد كده في حاجه واصله ما بينهم، وفي الاذر رينج. التو رينجز دول ممكن يبقوا كاستمايزد، ممكن من 90 ل 120 ل 160 وتعمل كومباينيشن ما بين الاثنين دول. الدايمتر بتاعها 5 ملم. الثيكنس of the each segment can be customized من 150 to 350 زي عادي الكيرا رينج. الانر دايمتر 5.5 ملم والاوتر دايمتر 6.5 ملم. وهم في الكلينيكال ترايلز ابتدوا يلاقوا كومبليكيشنز من السيجمنت اللي هي 353 degrees، فابتدوا يصنعوا واحده جديده الارك لينث بتاعها 340، وده كان بسبب to avoid الwound healing problems due to proximity of ends from the main incision. ودي حاجه طبعا هناخدها في الكومبليكيشنز of the intracorneal ring segments، ان كل ما السيجمنت ends تقرب من المين انسيجن بتبتدي الكومبليكيشنز تزيد، وبالتالي هم صغروا الارك لينث شويه خلوه 340 عشان يقللوا الكومبليكيشنز دي. اخر نوع من الانتراكورنيال رينج سيجمنتس هو الكورنيال الوجينيك انتراسترومال رينج سيجمنتس اللي هو الكيرز اللي كانت قدمته دكتور سوزان جاكوب. Using corneal stromal tissue as synthetic intracorneal ring segments.
It's prepared with special terrifying. عشان نحضر الكيرز بنشيل الأول الإبيثيليوم وبنشيل الديسمنس ممبرين. التريفاين ده بنعمل رينج سيجمنت من الاستروما. بتبتدي بقى هي ساعتها تقصها وتدخلها في femtosecond laser channels in the recipient cornea. طبعا الموضوع ما بيبقاش سهل وهي بتعمل انسيرشن للرينج، مش PMMA زي الرينجز العاديه، وبالتالي كانت بتعمل حاجه زي الهاند شيك تكنيك بحيث ان هي تقعد تفردها لغايه ما بتدي المنظر زي ما انتم شايفين في الصوره هنا دي. ميزتها ان هي بتقلل الكومبليكيشنز اوف synthetic intracorneal ring segments، ولكن it still needs more clinical studies to determine long term stability. الموضوع لسه جديد وبالتالي لسه ما فيش enough clinical studies to determine long term stability. هنتكلم على الميكانيزم of action of intracorneal ring segments. According to Baraker thickness law, which states to flatten the central area of the cornea, either remove tissue from the center or add tissues to the periphery اللي هي الانتراكورنيال رينج سيجمنت اللي هي بيسموها الارك شورتنينج افكت. زي في الصوره اللي واضحه هنا دي عندنا طريقتين عشان نعمل فلاتنينج للسنترال اريا، يا اما نشيل تيشوز زي ما بنعمل في المايوبيك ابليشن، او ان احنا ناد تيشوز في البريفري اللي هو الانتراكورنيال رينج سيجمنت برنسبل اللي هو بيسموها زي ما قلنا arc shortening effect. According to Blavatsky, the flattening effect of intracorneal ring segments increases by either decreasing the optical zone of implantation or increasing its segment thickness. يعني عندك حاجتين ممكن نعملهم علشان نزود الإفكت of the intracorneal ring segment. يا إما تصغر الزون of implantation، يعني بدل ما تبلانت على 6 ملم مثلا نimplant على 5 ملم، أو إن أنت تزود الثيكنس اوف ذا رينج، يعني فور اكزامبل مثلا الافكت اوف ذا 300 مايكرون اكتر من ال 250 مايكرون. ان جنرال، والمعلومه دي مهمه، الارك لينث از ريليتد تو سيلندر كوركشن، يعني كل ما الارك لينث بيصغر يصلح احسن السيلندر كوركشن. والحاجه الثانيه الدايمتر اند ذا ثيكنس تو مايوبيك كوركشن، كل ما الدايمتر صغر والثيكنس زاد يبقى انا كده بيصلح احسن المايوبيا. هنكمل الميكانيزم اوف اكشن. Another proposed mechanism of action of intracorneal ring segment is new limbus creation. طبعا collagen fibers build a frame of support stretching from limbus to limbus. During tunnel formation with the femtosecond laser, collagen fibers at the tunnel are cut. واحنا بنعمل femtosecond laser الكولاجين fibers بتبقى cut at the tunnel، وده بيؤدي الى two effects. اول effect concentration of the peripheral damaged fibers اللي هي outside the tunnel towards the limbus، بيحصل لهم زي concentration كده ويروحوا ناحية الليمبس، الفايبرز اللي بره التانل، بينما الفايبرز اللي في السنتر بيحصل لها flattening which are under the pull of the freed fibers. وبالتالي adding an intracorneal ring segments acts as a new limbus and makes an outward pressure adding to the flattening effect of the center. زي الصورة اللي احنا كلنا عارفينها كده، اما هتحط الانتراكورنيال رينج سيجمنتس في البريفري كأنك زقيت من الجنب كده، وبالتالي حصل more flattening في السنتر. هنكمل برضو الميكانيزم اوف اكشن. Intracorneal ring segments flattens the axis connecting the ends of the segments. In addition, segments ends may cause traction force on the corneal surface adding to the flattening. وبالتالي الانتراكورنيال ring segments are implanted on the steep axis. عايزين نبص على الصورة اللي جاية دي عشان نقدر نفهمها. لو قلنا مثلا ان ده ايبوتاي كيراتوكونس وان ده الستيب اكسس، احنا بنحط السيجمنتس في الوضع ده parallel to the steep axis عشان تعمل له flattening. Skew action occurs at the axis over the middle of the body of the intracorneal ring segment اللي هو بيبقى perpendicular to the flattened axis. الاكسس ال perpendicular to the flattened axis عنده الانتراكورنيال رينج سيجمنت بيحصل لها a sort of skewing. السكيوينج ده بيعمل steepening للperpendicular axis. هنشوف الرسمة دي علشان نقدر نفهمها. ادي الكورنيا وادي وضع الانتراكورنيال رينج سيجمنتس، بس السكشن ده متاخد فين؟ ده متاخد في البربنديكولار اكسس. بيحصل skewing وبالتالي بيحصل steepening of the perpendicular axis. Sometimes unpredictable effects may be seen with intracorneal ring segments due to the abnormal biomechanical functions of keratoconic corneas. طبعا التو ميكانيزمز اللي احنا قلناهم سواء الفلاتنينج اوف ذا ستيب ميريديان
او steepening of the perpendicular meridian ساعات ما بنشوفهمش واضحين قوي لان احنا بنتعامل مع abnormal او keratoconic cornea. هنتكلم على ال indications of intracorneal ring segments. اول indication poor best corrected visual acuity اقل من 0.6. best corrected visual acuity less than 0.6 with good potential visual acuity mostly have good results after intracorneal ring segments. بمعنى كل ما الفيجن اقل من 0.6 والبيشنت عنده good potential visual acuity ده بيدينا more good results بعد الامبلانتيشن. تاني indication intolerance to contact lens. تالت indication والمهم جدا good potential visual acuity known with either rigid contact lens or the pinhole. النقطة دي احنا برضو كنا قلناها في الأول خالص في بداية الكورس وهنعيدها تاني دلوقتي علشان نقدر نفهمها. أهم indication قبل ما تعمل implantation للسيجمنتس لبيشنت لازم تتأكد من إن في good potential visual acuity بحيث إن هو لما هتعمل له implantation للسيجمنتس هيبقى في improvement للفيجن. الموضوع ده بنعرفه بحاجتين، طبعا the best هي rigid contact lens ولكن هي مش practical، لازم نقول حاجة practical نقدر نعملها في العيادة. الحاجة البراكتيكال هي البين هول. بنعملها ازاي؟ بنعملها بطريقتين. اول حاجه طبعا البيشنت بيجي لك بتعمل له uncorrected visual acuity وبعد كده بتعمل له البيست كوركتد فيجوال اكيتي وبترجع تحط له البين هول. لو اتحسن at least 2 lines يبقى ده indication ان في good potential visual acuity. في بعض الاحيان البيشنتس ما بنقدرش نعمل لهم بيست كوركتد فيجوال اكيتي لان بيبقى الاوتو ريفراكتومتر مش عارف ياخد ريدنجز عشان الirregular كورنيا. طب ازاي نقدر نحكم هل في جود بوتنشال فيجوال اكيتي ولا لا؟ ان انت بتشوف له الانكوركتد فيجوال اكيتي ومن غير اي بيست كوركتد بتحط له بس البين هول. لو اتحسن برضو اتليست 2 لاينز ده انديكيشن ان في جود بوتنشال فيجوال اكيتي. حاجه مهمه جدا برضو الديفرنس بين المانيفست استجماتيزم اند توبوجرافيك استجماتيزم less than 15 degree ده ما يعتبرش انديكيشن على قد ما هو يعتبر حاجه بتسيجنيفاي الريزلت. كل ما تلاقي الفرق ما بين المانيفست استجماتيزم والتوبوجرافيك استجماتيزم قليل within 15 degree ده بيديك best results. Low Q value if high signifies severe keratoconus in which the required intracorneal ring segment will not be possible. طبعا دي معلومة برضو مهمة لازم نعرفها. البيشنتس اللي بيكونوا advanced او عندهم الكيو فاليو عالية هتيجي تحاول تركب له intracorneal ring segment هتلاقي ان انت مش عارف تحط له required intracorneal ring segment وبالتالي هتضطر تحط له لو هتعمل له implantation هتحط intracorneal ring segment مثلا اقل في الثيكنس وبالتالي مش هتجيب الافكت المطلوب. وعشان كده ساعات الموضوع ده في الهاي كيو فاليو بيكون الانديكيشن اوف intracorneal ring segments of no value. واخر حاجه طبعا absence of Voss stria او corneal opacity. هنتكلم على اخر حاجه النهارده في بارت 1 هو التايبس اوف كيراتوكونس. في 4 تايبس اوف كيراتوكونس لازم نكون عارفينهم علشان نقدر نحكم بعد كده في التريتمنت. اول نوع هو السنترال او النيبل كيراتوكونس. اللوكيشن بتاعه زي ما احنا شايفين بيبقى سنترال او شويه ممكن يبقى دي سنتر. تاني حاجه نتيجه ان هو بيبقى سنترال فبتبقى الكيو فاليو بتاعته هاي نيجاتيف فاليو لان الكورنيا بتبقى بروليت اور هايبر بروليت. الاستجماتيزم بيبقى لو. على البوستيريور اليفيشن ماب بتلاقي ايزوليتد سنترال ايلاند ودي حاجه كاركترستيك للسنترال او النيبل كيراتوكونس. The best intracorneal ring segment either ال 210 يا اما هتحط ال 210 او ال 355 او المايو رينج. زي ما انتم شايفين هنحط في اول صوره دي المايو رينج. تاني صوره دي لو خدنا ادي الستيب اكسس ممكن نحط مثلا 210 وفي الصوره الاخيره دي نحط مايو رينج. طبعا اللي بيفرق امتى تحط المايو رينج من سيجمنت 210 هو الاستجماتيزم. كل ما يبقى الاستجماتيزم ريلاتيفلي اكتر نحط المايو رينج. تاني نوع هنتكلم عليه هو البريفرال او الاوفال كيراتوكونس وده الموست كومن سين. بيبقى اللوكيشن بتاعه باراسنترال موستلي لور تمبرال. بالنسبه للكيو فاليو طبعا بتبقى الكورنيا ليس بروليت بس برضو بتبقى بالنيجاتيف فاليو.
الاستجماتيزم بيبقى either high or low. بالنسبة للposterior elevation map بيبقى فيه tongue-like extension which is characteristic to the oval keratoconus. The best intracorneal ring segments according to the target Q and astigmatism، ودي حاجة هنبقى نشرحها في part 2 في النوموجرامز. تالت نوع هو البوتاي كيراتوكونس اللي احنا بنسميه السنو مان. اللوكيشن بتاعه السنترال either symmetrical or asymmetrical bow tie. الكيو فاليو بتبقى زي الاوفال كيراتوكونس عشان بتبقى الكورنيا بروليت بتبقى نيجاتيف فاليو. الاستجماتيزم is either high or low. Posterior elevation map is characterized with an azimuth والbest intracorneal ring segment according to the target Q and astigmatism. آخر نوع هنتكلم عليه هو البلوسيد لايك كيراتوكونس. اللوكيشن بتاعه بيبقى peripheral وبنسميه الكراب كلو أو البلوسيد لايك. ليه سموه بلوسيد لايك؟ لأن احنا قلنا قبل كده إن البلوسيد مارجنال جينيريشن بيعمل نفس الشيب ده في الانتيريور ساجيتال ماب، ولكن دي حاجه مش باثوجنومونيك للبلوسيد مارجنال جينيريشن، لان زي ما احنا شايفين بتتشاف في الكيراتوكونس. الحاجه الباثوجنومونيك للبلوسيد مارجنال جينيريشن بتبقى الانفيريور ثيننج في الباكيمتري ماب اللي احنا بنسميها البيلز ساين. بالنسبه للكيو فاليو طبعا الكورنيا في البلوسيد لايك كيراتوكونس بتبقى اوبليت، فبنلاقي الكيو فاليو either 0 or positive value. زي ما هيبان قدامكم دلوقتي الصوره دي الكيو فاليو فيها 0.04. الاستجماتيزم بيبقى هاي. على البوستيريور elevation ماب بنلاقي inferior decentered isolated island زي بالظبط النيبل كيراتوكونس بس inferiorly displaced. احنا في النيبل كيراتوكونس قلنا ان بيبقى فيه central isolated island، لكن في البلوسيد لايك كيراتوكونس بيكون فيه inferior decentered isolated island. البيست intracorneal ring segment بنحط one segment either 90 120 or 140. بما ان ال 140 مش موجوده في الكيرا رينج فاحنا ممكن نحط ال 160 بس في الحقيقه ما بنستخدمهاش كتير. طب احنا ليه بنفضل الشورت ارك سيجمنتس either ال 90 او ال 120؟ كل ما الارك لينث بيقل بيصلح مور استجماتيزم، وهنا بيبقى فيه associated high استجماتيزم. الحاجه الثانيه ان الكورنيا اوبليت والكيو فاليو الزيرو او بوزيتيف فاليو، فكل ما هتزود في الارك لينث ممكن تخلي الكيو فاليو مور بوزيتيف، ودي حاجه ممكن تقلل الكواليتي اوف فيجن افتر امبلانتيشن. احسن سيجمنت بنحطها هي ال 120. لو هنبتدي مثلا بالصوره اللي على الشمال دي، لو ده كان الستيب اكسس هنحط ال 120 سيجمنت في الوضع ده. لو في الصوره الثانيه دي لو الستيب اكسس كده هنحط السيجمنت في الوضع ده، وفي الصوره الثالثه دي لو الستيب اكسس كده هنحط السيجمنت في الوضع ده. احنا كده خلصنا بارت 1. اللي عنده اي سؤال يتفضل ويسألني.